Salam alaikum. Donc, dans la vidéo, je vais essayer d'expliquer ce que c'est que le RIP Next Generation. يعني le RIP البروتوكول de routage RIP ولكن ديال لي بي فيرسيون 6 وسهل بزاف. غتشوفوا بلي الروتاج في لي بي في 6 سهل من لي بي في 4. غنحط واحد دو روتور، غنحط هنا دو سويتش، وغنحط دو بي سي باش نكونفيغوري الروتاج بازيك. هادي توبولوجي بازيك اللي كنشرحو بها الروتاج. ندير هنا واحد لا ليزون، فوالا، وغنعزل لي زادريس ريزو. دونك هنا ما بين السويتش و الروتور خصني كابل دغوا، فوالا، ونمشي عاوتاني للجهة الأخرى وغنعزل لي زادريس ريزو اللي غنخدم بيهم. مثلا هداك الريزو الأول هنا غنخدم ب 2001 دي بي 8 A4 واحد 2.2.64. هادي لادريس ريزو ديال هاد الريزو لوكال. غنمشي هنا غنخدم، مثلا غنبدل كاتخيام شون، ديما كنبدل كاتخيام شون باش كريدي سو ريزو. درت جوج وهنا غندير 3. هذا ندير لادريساج نيت باش نفكركم في لادريساج. هنا غندير 2.1 والبيستي غنعطيه 2.2. هنا اف 00 ديال ار ندير لها 2.1 ولا ندير لها هنا 2.1 وهنا ندير ليه 2.2 وهنا ندير ليه 2.1 و 2.2 باش يبقى عندكم الشيما دادريساج. غنديرو هاد الخدمة هادي. هانتوما كيف قلت لكم، اول حاجة اكتيفي لو غوطاج اي بي في 6 اي بي في 6 اونيكاست راوتين. غنقول ليه int f01 IPv6 adresse 2001 db8 a4 واحد 2.2.1 /64 نوشات exit int f00 IPv6 adresse 2001 db8 a4 جوج 2.2.1 /64 نو شات داون. تخي بيان. ندير دي كوبي كولي باش ندير الروتور الاخر. انا ساليت مع الروتور الاول. نمشي هنا f00 عاوتاني مننساش ناكتيفي لو غوطاج اي بي فيرسيون 6. هانتا اي بي في 6 اونيكاست راوتين انا ما اكتيفيتيش ما يخدمش. انت اف 00 ندير لها اي بي في 6 ادريس 2001 دي بي 8 a4 جوج وندير لها هنا 2.2.2 باش كنبدل لابارتي ماشين نو شات داون. شكون اللي بقى ليا اف 01 غنعطيها 3 1 انت اف 01 اي بي في 6 ادريس 2001 دي بي 8 a4 قلنا غنعطيو 3 2.2.1 /64 نو شات داون. ما كتبغي تتاكد كدير شو اي بي في 6 انترفيس بريف كيبانوا لك لي زادريس اللي عطيتي. تخي بيان. بقاو لي غير لي بي سي. غنعطي لهذا 2001 دي بي 8 a4 1 2.2. غنعطيو جوج مثلا، وهنا تكتب ليه البريفيكس وتجي تعطيه الجيت واي ديالو. فوالا نقول ليه وغنمشيو للبيسي الاخر. هذا لادريساج انا فكرتكم فيه. غتجي تعطيه هنا عاوتاني 2001 دي بي 8 a4 3 2.2.2 البريفيكس 64 ونجي الجيت واي نعطيه الجيت واي ديالو اللي هي لادريس ديال اف 01. تخي بيان. باش ما يبقاوش يتخلطوا لكم هاد لي روتور نسميو هذا ار 1 ونسميو هذا ار 2 باش ملي نهضر تفهموني. تخي بيان. ها هو ار 2. تخي بيان. دابا ملي غتيستي البينك ما بين بي سي 3 و بي سي 4 بيان سور راه ما غاديش يدوز حيت اصلا بعاد على بعضياتهم. حنا البينك كيدوز على كانون لا غيزو ديريكتومون كونيكتي. دونك واش غندير دابا؟ غنكونفيغوري لو روطاج ريب فيرسيون 6 اللي كيتسمى ريب ان جي، يعني ريب نيكست جينيراسيون. هانتوما شوفوا معايا كتجي ساهله. كتجي اون مود كونفيغوراسيون جلوبال كتقول لي اي بي في 6 راوتر ريب علامة استفهام. قالك عطيه شي سميه، نسميه مثلا مون ريب. علامة استفهام. اش قال لي؟ صافي ما كاين والو اكسيت. وغنمشي في بلاصه من ديك لا غير ريزو ديريكتومون كونيكت غادي ناكتيفي الريب في لي زانترفاس ديال الروتور. نقول ليه انت اف 00 اي بي في 6 ريب ونعطيه السميه مون ريب انيبل اكسيت. و انت اف 01 اي بي في 6 ريب نكمل لا كوموند مون ريب. ما تغلطش في السميه انيبل. وانا ساليت غندوز الروتور الثاني عاوتاني كونفتي اي بي في 6 راوتر ريب مون ريب. انا اكسيت وغنأكتيفي الريب في لي زانترفاس انت اف 00 اي بي في 6 ريب مون ريب. تحاول ما تغلطش في السميه انيبل اكسيت. و انت اف 01
IPv6 ريب مور ريب انيبل، وحنا سالينا WR باش كنسوفكارديو. وانتوما انا غندير البينك وغتشوفوا بلا الريب خدامه و سكسسفل. باش كتاكد حنا كنا كنافيشيو لا طابل دو ووتاج في لي بي في 4 بشو اي بي روت، دابا ندير شو اي بي في 6 روت، وها هو الريب شتو كيبان لينا ار منوره هنايا. دونك كلشي مزيان. لا ديستونس ادمنستراتيف 120، لا ميتريك هي جوج، هي لو نومبر دو سو، دونك بحال لي بي فيرسيون 4، وكاع لا كونفيغوراسيون ديالو سهل.